السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم اخوتي غادي نشارك معكم البريوات ديال كاوكاو معسلين. غادي نسلق هاد كاوكاو، غادي ندير له الماء والحامض في واحد الكاسرونه وغادي نسلقو. هنا عندي 2 كيلو ديال كاوكاو، غادي نسلقو بالحامض ونخليه حتى ينشف وعاد نحمرو وعاد نطحنو. عندي واحد الكوكوط، عندي هنا واحد 2 tranches ديال الحامض، النص ديال الحامضه مقسومة على 2. عندي واحد الكوكوط درتها تسخن، غادي نلوح فيها هذوك ال tranches ديال الحامض. يغلي هذاك الماء وغنلوح فيه دابا هذاك كاوكاو ديالي باش منين يبدا يغلي كيطلع واحد الرغوه كنحيدوها باش كيتحيد المذاق ديال الكاوكاو ما كيجيش مجهد. من بعد غادي ندير فيه الروح ديال اللوز باش غادي يجيني بحال le goût ديال اللوز. هاد البريوات غادي نوجدوهم ان شاء الله لسيدنا رمضان، يعني غادي ناكلوهم في رمضان الا بقى العمر ان شاء الله يا ربي. نخلي الماء ويسخن وندوز نجيب كاوكاو ديالي وخليكم معايا. دابا غادي نخلي كاوكاو يتسلق ومن بعد نحيد هذيك الرغوه اللي كتبدا ملي كيبدا يغلي كتبدا تطلع ديك الرغوه نحيدوها. هذاك الحامض اخوتي كيحيد هذاك le goût ديال الكاوكاو، كيبقاش ديك le goût ديال الكاوكاو ملي كنديرو ديك الحامض، باش ملي كنديرو هذاك النكهة ديال اللوز كيجينا زعما بحال راه حنا كناكلو البريوات ديال اللوز. راه déjà مشاركاهم معاكم في القناة وغادي نعاودهم حيت كل رمضان كنعاود نديرهم. هادشي اللي كاين خوتي. صافي دابا صفيتو من بعد ما سلقتو وحيدت هذاك الحامض. دابا غادي نخليه يقطر شوية ينشف مزيان ومن بعد نحمرو. صافي خوتي دابا من بعد ما سلقت هاد الكاوكاو ديالي وصفيته وبرد ونشف ما بقاش فيه الماء، درتو في الفران، دهنته بشوية ديال الزيت، غير دهنته باش يجي هكا ما يجيش ناشف. وصافي درتو حمرته في الفران وغادي نخليه حتى يبرد وغادي نطحنو. كاينين شي وحيدات بحال بغاو تحمروا، هادو اللي كيتحمروا لينا شوية بالزيت نحيدوهم، يعني نخليو غير اللي مزيان. دابا خوتي غادي نعاود هاد كاوكاو اللي طحنت في الماكينة الكبيرة، هذاك الكاس الكبير. دابا غادي نطحنو في الصغير باش يرجع ليا عقده، حيت هذه ما كطحنش تيرجع عقده، كتخليه شوية حرش. غادي ندير معاه شوية القرفه وغادي ندير معاه شوية الزهر. الزهر هو هذا خوتي، راكم عارفين كل واحد وشنو كيستعمل. المهم عندي هنايا واحد القدر نص كاس ديال المزهر، غادي نخلطو مع العقدة ديال الكاوكاو. منين غادي نطحنها مزيان وتولي ليا عقده غنخلطو معاها هو والقرفه. القرفه دابا غادي نديرها معاها غادي تطحن وما زهر حتى نسالي. وعندي هنا خوتي عندي النكهة ديال اللوز غادي نديرها فيها باش تجيني في العقدة المذاق ديال اللوز. المهم هو راه كاوكاو ولكن غير شوية ديك المذاق كيجي بحال كتاكل اللوز. دابا غادي نبدا على بركة الله. عندي هاد القرفه غادي نخلط كل في مرة غادي نبغي نطحن غادي ندير شوية ديال القرفه وغادي نطحنها مع بعضياتها. ما غاديش ندير اخوتي فيها السكر لان غادي تقلى وتطفى في العسل، يعني ما عندها لاش السكر، كافي هذاك العسل اللي غادي تعسل فيه. نبداو على بركة الله. دابا خوتي غادي نبدا نطحن. غادي ندير شوية ديال القرفه، بسم الله. هنا خوتي خصو ما يجيش مطحون بزاف حتى يولي لينا بحال املو، خصو يجينا هكذا معلك بحال هذا الشكل هذا خوتي. ها نتوما خصو يجي بحال هكذا، العقدة خصها تجينا بحال ما هكا كتجمع، ماشي نبقاو نطحنوه حتى يولي لينا بحال املو، لا هكذا مزيان على هاد. كندير غير شوية بشوية، في نفس الوقت كنعاودو نخويو هادي باش حيت دغيا كتعمر لينا. راكم عارفين مع كاوكاو ولا اللوز ملي كيولي هكا بحال ال praliné ولا بحال العقدة كي دغيا كيبلوكي هاد الماكينة، حيتاش راها غير صغيرة ماشي. صافي خوتي العقدة ديال الكاوكاو ساليتها. دابا غادي ندير هاد الروح ديال اللوز، غادي نخوي هاد المزهر تا هو نقسمو عليهم بجوج، نخلط ونشوف. بسم الله. نخلط غير بيديا. ملي غادي نخلط اخوتي غادي نكركبها نديرها كويرات، نزيد شوية. خصناش عاوتاني نكثروا الزهر بزاف باش ما يجيناش داكشي المرورية. ايوا دابا ما نقولش لكم الريحة بدات كطلع ديال اللوز العقدة المغشوشه، حيت هاد الروح ديال اللوز مشات حتى شي شوية. نخلط بعدا العقدة اللي عندي هنا. هنا خوتي غادي ندوب شوية ديال الزبدة باش غادي نديرها فوق منها باش تجيني العقدة مجموعة. خوتي الا ما درتش، حيت انا ما قليتش هاد اللوز غير حمرته، وملي تيكون محمر في الفران راكم عارفين تيكون ناشف شوية. دابا غادي نجبد واحد القصريه عندي وغادي نخلط فيها كلشي. يعني ندير له الزبدة غادي نخلطها، مابقاش نخلي شوية هنا وشوية. دابا خوتي غادي ندير كلشي غادي نخلطو في هاد القصريه باش نجمع. صافي راه كتجمع. انا بغيت ندير ديك الزبدة كتجمع اكثر، كيجي المذاق ديالها مزيان. صافي خوتي دابا غادي ندير هاد الزبيده ديالي من بعد ما ذوبتها وصفيتها، نديرها على هاد اللوز هكذا باش حيت ما نقليش هو راه غير محمر. بسم الله. دابا غنخلط. صافي خوتي دابا غادي نكركب هاد العقدة ديالي. هنا عندي واحد شوية ديال المزهر، وهنا غادي ندير العقدة على حسب البريوه قداش غنديرها. ديك راها كبيرة بانت ليا. كيجيو هكا صغيورين اخوتي. نديرو جوج شكيلات بريوات، البريوات وسيكار. غادي ندخل اخوتي هادو شوية للثلاجه يشدوا راسهم باش نقليهم ونعسلهم، بيت ما كملتش الشيء الاخر اللي باقي ليا. عندي هنايا كاسرونه فيها الزيت، طنيجره فيها العسل، والبريوات ديالي هما هادو. هكذا خوتي كيشرب شوية العسل، من بعد عاد نصفيه منه حتى نحس به شرب مزيان العسل، وعاد نصفيه. صافي خوتي دابا ساليت، غادي نرش عليه شوية ديال الجلجلان ونديروه في الطبسيل ديال التقديم ونشوفوا الشكل النهائي ديالو. البريوات ديالي خوتي كيجيو على هذا الشكل، كيجيو غزلان ما شاء الله. رشيتهم شوية ديال الجلجلان. كنتمنى خوتي يعجبكم هذا الفيديو. الى عجبكم ما تبخلوش عليا بال like وال partage، وشكرا اخوتي وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.